شحال البيعة تاعها؟ قول لي كلمة. يعطيها حقها. اعطي هاو نعطيو لك 190. هاي. نعم عطوني 190. ها قال له صادق والله فارق، صلي على محمد. عليه الصلاة والسلام. هاي. الحاج هذا وصاحبه. لا والله ما صاحبه اليوم معرفة خير ان شاء الله، هو من شلغوم ولا من ديدوس. هو اللي صاحبي. انت بديتي تربي فينا بعد. صاحبي صاحبي. صاحبي. هاو انت وجهك، ها وجهك باهي. ربي يحفظك. الله يهنيك. هيا بيعنا يرحم الوالد. مازال سي الحاج. ما قدام ابو بري مازالت. نسوم. كيف نسوم؟ هاو سمنا صادق والله اعطيناك 190. هاو لقيتها في 190. نزيدوك مليون اخو. الله يبارك. يبارك في مالك. شوف بصح تعمر دارك بالخير. من اسمع من مصلحته. قال لي زيد قداه نزيد له. 10 وما عرفنا يبيع. تعمر دارك بالخير. على بالي 2022 وانا قداه، وانا 2000 قداه، هي 2018 وانا وين حتى درت السجاعه. انا في ال cinquante خالق. اسمع انا في ال cinquante خالق. قولها في ال cinquante خالق. ديت ال permis في 72 قداه سنة دروك. كسبت الطوموبيل شريت ارويت يغني عليها الخنشليف يرحبت الجمال شريت.